السلام عليكم. سلام الله. Super bien l'arrivée. الأحد الوطني. الرياضة. الرياضة. كرابس. كرابس bien sûr. الحمد لله وصلنا. ورانا راح الوحدة، رانا نقارعو كما يقولوا هنا في وهران. انا وجمال الزار ça fait جمال plaisir. الزار. انا فرحان بزاف، جينا من تلمسان وان شاء الله تشوفوا معنا. Qui ici a un bouquin prend note chaque jour ses entraînements, ses compléments, son plan alimentaire? Chaque jour et à la fin de la journée ou à la fin du mois, il voit les résultats et compare par rapport au dernier mois. يطيحوا ال moral. لا surtout علا. على هكا كاك تطيح في ال moral parce que انت بتطيحوا في ال moral واللي تراضي معاه كاع تطيح له في ال moral parce que ال moral تاعك حابط، au lieu تعاونوا انا تحبطوا في ال moral تاع الناس. La vérité باش تخرجوا من التقشف لازم تتعاونوا، ماشي تحبطوا في بعضك. شيخ و dédicace امين مخزن. انا مخزم من القلب. وحافظ شنو؟ حفيد الشينوي. شينوي هذا ولا تعيطوا شينوي؟ شينوي تاع الصح، غير في الجزائر، غير في الجزائر حفيد الشينوي ماشي في la Chine. تعاونوا بركة وما تحبطوا في بعضكم، la vérité. شوية sport بنادم. شوية sport بركة من الراي. من القلب شيخ. من القلب. من القلب. ميرسي. الشيخ. جامكو ديزاد. السلام عليكم. Fin séminaire مع les repas تاعنا باش نقبضوا ان شاء الله الطريق. معاد un petit message. Voilà خوتي. كي جاك اليوم séminaire؟ Séminaire روعه، استفدنا بزاف من الشيخ جمال الزار، يعطيه الصحة، انسان متواضع ما شاء الله، ربي يبارك، ما عندنا ما نقولوا فيه، والله غير استفدنا، تصورنا معاه، عطانا الوقت. انسان متواضع، انسان ما شاء الله ما شاء الله، ça fait plaisir حضرنا له، وربي ان شاء الله يبارك فيه ويبارك في صحته. وكما تشوفوا خوتي رانا كملنا الساعة 10. Les repas c'est très important، صح تتريني ودير sport، بصح هذا هو الصح. راكم تشوفوا خوتي انا زواليه كيفنا كيفكم، شوية روز شوية بيض زيت الزيتون، بصح no excuses، هذه هي، ما كاش اعذار اخويا، تريني كول اللي عندك وان شاء الله ربي يوفقنا جميعا. امين. واش تقول خويا انس تاك؟ Parfaitement، زعما séminaire استفدنا منه بزاف والله يعطيه الصحة، وان شاء الله نعاود نشوفه مرة واحدة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. و voilà les repas تاعنا ورانا قابضين الطريق ان شاء الله. انا راني درت thon مع شوية روز. ان شاء الله هذا الفيديو يكون عجبكم كامل. donc انا دوك يدي شوية وقت باش يطلع في اليوتيوب ونعدلوه، بصح ان شاء الله يعجبكم. انا عارف كاع تبغيو الشيخ جمال الزار واللي اسمه جيم كور ديزات على الفيسبوك، شوفوا الصفحة تاعو واستفادوا منه، انسان ما شاء الله ما شاء الله. جيم كور ديزات. الي ملقل. Thank you.